نفسك تحوشي أول 10,000 جنيه لكن كل شهر بتقولي أنا مرتبة على قد مصاريفي، طب هحوش منين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياريت قبل ما نبدأ كده الفيديو نعمل لايك للفيديو ونسمي ونصلي على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحقيقة يا جماعة إن الوصول ل10,000 جنيه مش محتاج مرتب ضخم لكنه محتاج نظام واضح وصبر كده واستمرار. أهم حاجة تعرفيها إن ال10,000 جنيه مش لازم يتجمعوا مرة واحدة، ممكن تجمعيهم على شهور بمبالغ صغيرة لكن بطريقة منتظمة. في الفيديو ده هنتكلم كده بالتفصيل عن ازاي تبدأي من الصفر وازاي تحولي التوفير من مجرد أمنية لعادات يومية كده تساعدك إن انت توصلي لهدفك. أول خطوة إن انت تحددي ليه عايزة أحوش ال10,000 جنيه. قبل ما نبدأ في الأرقام لازم يكون عندك سبب واضح. عايزة المبلغ للطوارئ، لتجهيز البيت، إن انت تشتري حاجة مهمة، قطعة دهب، أي حاجة من الحاجات دي لازم يكون عندك هدف. لما يكون عندك هدف محدد كده يبقى أسهل عليكي تقاومي المصاريف بتاعتك اللي ملهاش ضرورة. اكتبي الهدف اللي انت ممكن تشوفيه باستمرار. هدفي أجمع أول 10,000 جنيه. الهدف مش مجرد رقم، الهدف هو الدافع اللي هيخليكي تكملي. الخطوة اللي بعد كده اعرفي فلوسك بتروح فين. قبل ما تقولي هحوش لازم تعرفي فلوسك بتتصرف فين وبتصرفي كام لمدة شهر. سجلي كده كل مصاريفك حتى لو مبلغ صغير، مواصلات بقى، أكل شرب، طلبات، مصاريف شخصية. وفي نهاية الأسبوع بقى اجمعي الأرقام دي، ممكن تكتشفي إن في مصاريف كده صغيرة بتتكرر معاكي بشكل مستمر وبتاخد جزء كبير من دخلك. مش الهدف إنك تمنعي كل حاجة، الهدف إنك تكتشفي كده اللي ممكن يتقلل بدون ما يأثر على احتياجاتك الأساسية. الخطوة اللي بعد كده ابدأي بمبلغ صغير. أكبر غلطة انت بتقوليها من الشهر الجاي هحوش 3000 جنيه، وبعد أسبوع كده تكتشفي إن المبلغ أكبر من قدرتك أصلا. ابدأي بمبلغ صغير تلتزمي بيه، ممكن 100 جنيه، 200 جنيه، 500 جنيه في الشهر. اختاري الرقم اللي هيناسبك. المبلغ ممكن يكون صغير ومنتظم، بس ممكن يكون أفضل من مبالغ كبيرة ممكن تحوشيها وتوقفي بعدها وما تقدريش إن انت تكملي. الفكرة إنك تبني عادة. بعد كده حوشي أول ما الفلوس توصلك، يعني ما تستنيش لآخر الشهر كده. لو استنيتي تشوفي هيفضل معاكي كام مش هيتبقى معاكي فلوس. أول ما الدخل ينزل ليكي كده افصلي كده مبلغ للادخار حتى لو 100 جنيه أو 200، على حسب انتي ناوية ان انتي تحوشي قد ايه. واعتبريه كده التزام أساسي زي فاتورة، جمعية، مرتب لحاجة معينة، قسط، الحاجات دي كلها. واستخدمي طريقة ال10,000 على مراحل. بمعنى بدل ما تشوفي ال10,000 كرقم كبير قسميهم. أول هدف كده إن أنا هجمع ال1000 جنيه، وبعدين ال2000، وبعدين ال3، وبعدين ال5، وهكذا لحد لما توصلي ل10,000. كل مرحلة هتحسي إن هي أسهل من النظر للهدف مرة واحدة، إن انتي كده تجمعي ال10,000 مرة واحدة. ممكن كده تعملي ورقة فيها 10 خانات، كل خانة فيها 1000 جنيه، تجمعي كده ال1000 علمي عليه. الطريقة دي بتخلي تقدمك كده واضح قدام عينيكي. الخطوة اللي بعد كده وهي ان انت تقللي المصاريف اللي بتتكرر عليكي من غير ما تحسي. مش لازم توقفي كل الكماليات، لكن اسألي نفسك ايه الحاجة اللي بدفع فيها فلوس باستمرار ومش بتضيف قيمة حقيقية لحياتي. ممكن يكون اشتراك مش بتستخدميه، أو بشتري أكل جاهز بشكل متكرر، أو عشوائيات من السوبر ماركت، كيس شيبسي، باكو بسكوت، الحاجات اللي احنا أصلا ممكن نستغنى عنها. بعد كده اعملي تحدي بدون ما تشتري حاجة عشوائي. جربي كده لمدة أسبوع إن انت ما تشتريش أي حاجة انت مش مخططة لها، ولو شفتي كده حاجة عجبتك ما تشتريهاش. سيبي نفسك، ادي لنفسك كده فرصة. انا محتاجة الحاجة دي او لا. لو لقيتي الجواب ان انت مش محتاجاها فبلاش ان انت تشتريها اصلا. ممكن في نهاية كل اسبوع تحسبي كده الفلوس اللي انت بتصرفيها، حطيها كده في حصالة عندك. كده التوفير هيبقى ناتج عن قرارات حقيقية مش مجرد حرمان. استفيدي بقى من الأكل الموجود عندك في البيت. الحاجة دي بتوفر ليكي
في مصروف البيت كتير جدا. الأكل من أكتر البنود اللي ممكن تتسرب منها الفلوس. اعملي كده قبل ما تنزلي تشتري أي حاجة قايمة كده، راجعي الفريزر والتلاجة والمطبخ كده، استخدمي الموجود الأول، خططي كده للوجبات حسب المكونات المتوفرة عندك. لو عندك بواقي أكل فكري ازاي تعيدي استخدامها بدل ما تشتري وجبة جديدة أو تطبخي أكل جديد. مش معنى الكلام ده ان انتي تمنعي نفسك من الاكل الجاهز تماما، لأ، بس ان انتي بتخرجي عن الخطة الاستثنائية اللي انتي حطاها. كل اسبوع ان انتي تشتري، لأ، ممكن بدل ما تشتري كل اسبوع، لأ، انا اشتري كل شهر، كل اسبوعين، فانتي بتقللي. بعد كده خلي عندك ميزانية اسبوعية، بدل ما يكون معاكي مبلغ الشهر كله تفضلي تصرفي منه بدون حساب، لأ، قسمي كده مصروفك لأسابيع، حددي مبلغ معين للمصاريف اللي بتتغير عليكي كل أسبوع. لو المبلغ ده خلص ما تزوديش عليه إلا للضرورة. الميزة هنا إنك تكتشفي المشكلة بدري، لو صرفت زيادة كده في أول أسبوع تقدري تعدلي في الأسبوع اللي بعده، بدل ما تكتشفي في آخر الشهر إن المرتب خلص. وأي مبلغ إضافي له قاعدة، يعني لو جالك مبلغ زيادة كده، زي مكافأة، دخل إضافي، مبلغ كان عند حد وكنت ناسياه، جزء من المبلغ ده او نص المبلغ ده بالظبط كده لازم ان انتي تستخدميه كده في حلم ان انتي توصلي ل10 تلاف جنيه. بعد كده افصلي فلوس الادخار عن مصروفك، يعني لو فلوس الادخار موجودة معاكي كده في نفس المكان اللي بتحسبي منه يوميا، هيبقى سهل جدا استخدامه. اعملي مكان كده بعيد للفلوس اللي انتي بتحوشيها، ممكن حساب يكون لوحده، حصالة. الفكرة ان ال10 تلاف جنيه متبقاش قدام عينيكي، كل لما يكون الوصول ليها صعب هتقل كده معاكي فرصة ان انت تستخدميها في مشتريات عشوائية. ولو حوشتي كده 2000 جنيه واشتريتي بيهم حاجة لمجرد ان انت وصلتي المبلغ، هترجعي لنقطة الصفر. حددي كده وظيفة الفلوس معاكي، ولو الهدف طوارئ خليها للطوارئ، لو الهدف ان انت تشتري شيء محدد ما تستخدميهاش في حاجة تانية نهائي. الادخار مش مجرد ان انت تجمعي فلوس وخلاص، الادخار انت بتحافظي على المبلغ لحد لما يحقق الهدف اللي جمعتيه علشانه. ولو فاتك شهر كده متوقفيش، ممكن يحصل ليكي ظرف، ممكن يكون شهر ملان معاكي بالمصاريف، ممكن متقدريش تحوشي المبلغ اللي انتي متعودة عليه كل شهر. المشكلة مش في انك تقللي الادخار، المشكلة ان انتي تقولي لا انا كده خلاص فشلت، لا. يعني لو ما قدرتيش ان انتي تحوشي 500 جنيه كل شهر حوشي 100، لو ما قدرتيش تحوشي 100 حوشي 50، مبلغ صغير افضل من ان انتي تستسلمي. بعد كده الاستمرارية اهم من المثالية. مثال عملي، يعني انتي لو كل حلم ان انتي توصلي ل10 تلاف جنيه، خلينا نفترض ان انتي ممكن تقدري تحوشي 500 جنيه في الشهر، في السنة هتجمعي 6000 جنيه. لو قدرتي تزودي المبلغ في شهور بعد كده، تضيفي جزء صغير كده من الدخل الإضافي بتاعك، هتوصلي ل10 تلاف جنيه أسرع. ولو قدرتي إن انتي تحوشي 800 جنيه، هتجمعي في خلال السنة 9600 جنيه، هيبقى باقي 400 جنيه، مبلغ بسيط جدا. أو لو قدرتي تحوشي ال1000 جنيه، فخلال ال10 شهور هتوصلي ل10 تلاف جنيه. المهم هنا مش إن انتي تختاري نفس الأرقام، المهم إن انتي تحسبي أنا أقدر أوفر كام بشكل واقعي كل شهر. خلي التوفير كده يكون عندك تلقائي قدر الإمكان. لو عندك وسيلة تسمح بتحويل مبلغ ثابت أول الشهر، حساب ادخار استخدميه. الفكرة ان انت تقللي القرارات اللي انت ممكن تاخديها. الاعتماد على قوة الإرادة ممكن يتعبك، لكن المبلغ يتحول تلقائي هتتعلمي تدبري باقي الشهر. وما تحاوليش تقلدي تجارب الآخرين، ازاي في ناس ممكن تجمع ال10 تلاف جنيه بسرعة وناس تحتاج سنة أو أكتر، ده طبيعي، كل شخص حسب دخله والتزاماته، وكل واحد فينا التزاماته بتكون غير التاني. خطة عملية من النهاردة، ابدأي كده بورقة وقلم، اكتبي الهدف ان انا اجمع 10 تلاف جنيه، واكتبي الرقم اللي انت تقدري تحوشيه كل شهر. بعدها بقى حددي
مصاريفك بقى والحاجات دي كلها، ده كله هيوفر معاكي. وعلشان مطولش معاكي الفيديو، أول 10,000 جنيه ممكن يكون مبلغ صعب، لكن إن انتي تبني عادة جديدة كده وتتعلمي تتحكمي في فلوسك دي حاجة مهمة جدا. متستنيش مرتب أكبر، متستنيش الظروف تبقى أحسن معاكي. ابدأي بدخل بسيط وبخطوة صغيرة، لأن ال10,000 جنيه اللي هتجمعيهم واحدة واحدة مش مجرد فلوس في حسابك، ده دليل إنك قدرتي تتحكمي في مصروفك وتبني لنفسك أمان مالي. ابدئي لو ب100 جنيه وبعدها هتوصلي ل10,000 جنيه. لحد هنا بقى يا جماعة يكون الفيديو خلص، أتمنى يكون عجبكم، أشوفكم بإذن الله في فيديوهات جديدة. أتمنى إن انتوا تكونوا خرجتوا من الفيديو كده مستفيدين. مع السلامة.